تقطمني هاجر سكت مغله 5 عام تمالس ايه بعلينا تمالس قيده ماشي هذه تقداي القطمني بعل جزاي ممهر اسرائيل ورهايو إذا بنات تقداي زبلنا بس زبلنا تيخونيس بعينا خرقنا تخططلقو 5 عام ملو ملالسي هاجر سكت مغله فتح سينا نازلم صندما فتح سينا دك أي ميتهم لا ليموتكم ميتهم نايتولو إنهم سكاع طعم من قلت عيو تعني مالتيو حادو أبو خلت الشحي ستر وعتي أقام لي ميتو حمشتو رحنا هاللي كاو أحد لما خلت الشحي أصرت شو عتي عم مالتيو توليدس سأنا مجيب أنا مر سأني السو بتعم دكاترة تقرأي قال له يمسكره يومنا تيجي تولد هزان 4 معات عليهم تساقي ميتو هزان تساقي كمات طعمي محزن مالتيو ما سوها موت كمل تلس انتني مثلا كايو قل مثل يرأي كايو هزان خويني كن ناتا بحسكم تلو هاوي عندكم تلو تم دكاتر وكايكم تلو زي باللي الى يوميا هو انت انا امام كبريلهم سم بزكا على متن حكمهم ليوم جن بمنتاشين كي بهاجر سكت مقالي نموتنا إنا لمنتا يكون فتح زيتونا ناول خيام هتسيها هاي نحنا صباح اليوم ناولنا تأقولوا بتعمي هاجر سكت مقالة زولا من الأكبرنا تقدر سلاسي حشة بعلو بس يلهم يقرنوا ولادنا سلحنا ونبيو دونا قتلنا يوم تملا لسه دك أي حزة فليتو منا قالوا مش ما قل عبيت عادي ممهران قشاتي قرين مقالة ناتنا قداي زي فلت يلا كله اللي يقنا يومنا غايدهم يوم واتيحهم يوم كاوغن أتبجهم نموت لنا إنا نحن ون هايمانات حزنا حضرنا ناوي كخد تقول هو منم أين سمعي أو أمن سياسون أتي أيه بخندي من كرحنت ما ترقوا ينبي قالي ودي حازيلة ودي 4 عامت حازيلة قالي واشو من تعمت حزة إيه سلسة سقينا أفتح جابين 5 جرح حزيهم زعبتش فتح لي هايمانتي لي أتي أنا وأنا أسرت خلت عمل حزة تمهرقني هايمانت الناس بدنا بقرأ فلت رهراهي اللي نابو نقر نهاي ما يتنقر ما نمسو كاس رهراهي فتريو نهاي ما تبو ذا أكل خوي نمس نمنتا يمس كعند زي كنا تيريو أي فلتي وا تفلت يخم بتعبتش ناخذ لنا أبو يخم نمنتا فتح كونا يخم متي أمبي فتحي يلي لس أي متأخي بعد زي كم زنقرني بزح تجر هم زلقي ليوم أنا جن بعيني رأيه سمعي متزلخ الناس كعمج رشاقن منهم كحرقة ما يخالفون الناس كهذي إنجلها تعلقوا كهذا شجري وتصحن له نعم يمكن حسرات إنك يقولني حال هذاك زي عمره يسحت بتعمى دحر راجع له لا بتك زاري خد أو تراجع عمد إذا عند زينا هنا ناس هاجرس كتم عليه يكون عون إسياس زم أبا تولد فرحان دمه ندم كل حلقة حدنا من قصة بوتا خيدنا تعرقوا قلنا لهم من حلي والشيء لهم زمعنا عندنا هاي ما تبين فلاسية من تواعيلهم فلاس ما كمان على ما وزن برسا تفلي تجينا تسل الخونين لسلا من أنا مالتيو قم تسفلت أخلهم مالتيو إننا الشيء لهم عند سمعنا تايو خمئي ويلهم عند سمعنا أنا يفلتي أنا سياسي من الفتحوا أنا سياس أتيه تلهم تيه مدحنا أتيه زي ونقن منهم أكأتيه خلي أنا السمية مززني لنا بقى سباتني يوم مسكرني يوم سمع بعلي بعيني خمزي أنا تأكنا هلا الناس كعند زيو أنا ناس هاي ما ناس تشجري وتحنا له النا أفتي وشتم زلوا كهنات يخم مجلجلت زلوا وشتي بقاتهم سلز زاور تاي من يمكن نقول يخلو أسرني تعطيهم نحنا عن بدقة اللي خلنا نقولنا بي ساعتهم كنا نقول يخلو فتوش تزلونا كهنات يخم تجري زوج حم بدل الممرة كنا نقول يخلو تزعزل دمهم كي يقارصوا ناولوا يهم الصرحوا سوقنا مزوالوا من سمع زلوا إحنا قلنا بدأ زلنا قل أمنت أرتدكس الخنا بتعمي سكع بيتها ورد ناس تا بيتها سكوردسي نمن تاي مأمن يخون سنبت مرتبات عبيت عدي نمن تاينا وردسي بفكر فتحك من إنه هو سكع تحت وردو أنت أي لسكرينا إنه وسكع من ترشح أما أنم آيات كريستيان زين في الصندلس بحق ديجرامسي نجرنا عبايتها ورد من قصتون أبدي إدي وترجعت كرينا إنه هو بقى ناي بحق ديو نمتعنا أمنت أرتدكس نوعلو بتعمي خبريو ما زجناني كتنا جرس خبريو نمتع هايمان كي ودق هايمان كي لو لي خون نجر كي أتي نالها إخا
ነገር ተስተኻኸልና ነገራት ዕሬት ትኽእል ኢለ ኣነ ዝኣምን ኣብዚ ኩላ ችግርና በደል ዝበፅሐና ዘሎ ንሕና መፍትሒ ሲእና ኢና ብጣዕሚ መፍትሒ ሲእና ኣቱም ኦርቶዶክስ ኣመንቲ ዝኾንኩም ሰንበት ትምህርቲ ቤት ይኹን ኣብቱም ካህናት ይኹን ዘለኹም ንሃይማኖትና ኢልኩም እስቲ ብሓቂ ድዮም ዝዛረቡ ዘሎ ዞም ሰባት እዚኦም እስኪ ንሪኦም እስካዕ ባይታ ወርዲ እስኪ ርአየና ንህቦ ብጣዕሚ ዘግናኒ እዩ ንሕና ዝበፅሐና ኣማን ክበፅሖ ንደሊ እስካዕ መጨረሻ ክንቃለስ ኢና ማለት ዝመፀና እውን መስዋዕት ክንከፍልና ኣትና እዩ ዘለና ዝበፅሕና ሓቂ እዩ ብማስረጃ እኒአና እዩ እና ፈርጅግ እዩ ናበሉ ብኸያቶምስ ፈርጅግ እዩ ኢሎምና ፈርጅግ ይግበረና እግዚኣብሔር ኮይኑስ ክንድሕን እና ሓደ ቦታት እውን ቅንዕኛና ፍትሒ ምስቲ በደለ ቆይሞም ዝዛረቡና ዝሕግዙ ዘለው እስካዕ መጨረሻ ክቃለስና እውን ንሕና እውን ንመፀና ኩሉ ብሃይማኖትና ክንቃለስና ተፀቢና ማለት እዩ